20 تموز بيصادف عيد مار الياس الحي، وبمنطقة أنطلياس الاحتفالات بهالمناسبة بتتميز عن بقية المناطق اللبنانية. تفاصيل أكثر حول برنامج الاحتفال هالسنة مع ضيفنا. برحب بالأب جوزيف بوراعد. أهلا وسهلا فيك أبونا، شرفتنا. أهلا فيك. حضرتك رئيس دير وخادم رعية مار الياس أنطلياس، ينعاد عليك أولا. الاحتفالات بتبدأ من بكرة 9 الشهر وبترجع بتستمر ب 14 وبعدين من 16 ل 19. صحيح، احتفالاتنا غنية بأهمية العيد وبأهمية خاصة كمان صاحب العيد والمكان، يعني بأنطلياس. مارليس أنطلياس معروف كتير، بينزار كتير. مارليس أنطلياس بحكم موقعه، بحكم تاريخه، كانت هالمساحة أو هالمزار هيدا كان له أهمية كتير كبيرة. وعيد مارليس كمان لأبناء المنطقة كلها، مش بس لأبناء أنطلياس، كمان كان له رهجة. وحاولنا كمان هالسنة نحافظ على الرهجة ونحافظ على فرحة العيد، ونقدر نقدم قدر الإمكان نساهم إنه يكون لهالعيد فرحة بقلوب الناس اللي بيزورونا. صاحب العيد مثل ما قلت أبونا له قيمة كبيرة بقلوب كل المؤمنين. سيرة حياته هي عبرة لنا كلنا، لمحة عن سيرة حياته وأهميتها بالظروف اللي عم نمر فيها اليوم. صحيح. مارلياس اللي ملفت فيه بحياته أنه بداية هو عايش قبل المسيح. نعم. وهو من أوائل الأنبياء اللي خلقوا نمط جديد من التعاطي، يعني ناس قريبين من الله، ناس قريبين من الله لدرجة أنه بيقدروا ينقلوا وجهة نظر الله للعالم بصوت عالي. أكيد أغلب الأحيان كانت هالوجهة النظر مش مسموعة، مشان هيك كانوا يبقوا لوحدهم. عرف يواجه بأيامه، عم نحكي بالقرن العاشر والتاسع قبل المسيح. كان يقدر عرف بوقتها انه يحاكي العالم، يكون ضمير المجتمع بوقته. اكيد الحاكم بوقته الملك وزوجة الملك ما كانوا كثير راضيين. قضى حياته بشوي يعني مطرود من ارضه او مضطهد، ولكن قدر من خلال حياته يكون مثل كمان يناضل ويحافظ كمان على الايمان بالله وعلى الايمان المطلق بالله. وبالفعل هو اللي بيميزه كمان مش بس انه هو قديس، قبل ما يكون في عندنا سلسله القديسين بالايمان المسيحي، يعني بعد من تلاميذ الرب يسوع وما بعد، وانما كمان عنده مكانه كثير ملفته عند بقيه الاديان، يعني عند المسلمين والدروز وغير المسيحيين، وتحديدا بمارليس أنطلياس. يعني عندنا شواهد من القرن الثامن عشر لناس كانوا يزوروه، لناس بيشهدوا كمان انه هالمزار كان بيستقبل ناس من كل الطوائف. مارلياس كان يحلف على مذبح مارلياس بالعامية 1820 و1840 اللي بنعرفهم، بما انه كان مرجع بالنسبه للكل والكل بيحترموا هالمقام وبيحترموا هالقديس. كان دائما هو كمان اذا ما نقول المرجع اللي بيوحد، المرجع اللي بالضمانه للاخوه خاصة نعم. بين اللبنانيين. وأصبحت أكيد ذكرى خالدة ومنحية كل سنة بهالمناسبة. الاحتفالات بتبدأ بكرة 9 الشهر مع سباق مار الياس الثالث. صحيح، الثالث. يعني حاولنا كمان للسنه الثالثه انه نوع البعض يستغربوا ليش سباق، ليش بدنا نركض بهالمناسبه، ولكن رمزيتها حلوه. صحيح. هلا هو باساسه العيد اكيد البعد الاساسي تبعه هو البعد الروحي، يعني انه يجمعنا نتأمل. كمان. صحيح، نتامل. بس مثل اعيادنا وين ما كان، يعني اعيادنا بالشرق وكمان بعتقد بالغرب كانت الاعياد الاساسيه هي الاعياد الدينيه، ولكن كان لها بعد كمان اجتماعي كثير كبير، الناس تتلاقى، الناس تفرح، وكانت مناسبه فريده يعني بالسنه بعيد المزار. لذلك نحن ارتقينا، يعني حوالي 3 سنين عم ننظم كمان سبق، يعني احتفال رياضي بروح رياضيه، بنلتقي مع بعض. السنه شعارنا معا من اجل الاخوه. بنشوف بعضنا بحل جديده، بنكون نحن بالكنيسه اكيد اجمالا بنتلاقى تنصلي، هلا بنتلاقى كمان تنركض من الابونا لكل العالم، بيكونوا مشاركين، بيكونوا بشكل جديد. وبسباق يعني كمان اكيد منه كثير طويل، لكل الاعمار من عمر 11 سنه الى وبيقدروا يشاركوا حتى اكيد ولو بيقدروا يشاركوا. هلا بعد عندنا اليوم يعني اخر يوم، بس اهلا وسهلا فيهم كمان. وكمان اذا بيحبوا يمشوا كمان بكره بيكونوا معنا. السباق منظم بشكل اكيد حرفي، ولكن مفتوح لكل العالم. اكيد حاولنا انه كمان اكيد يتسجلوا قبل هالوقت بالسباق. اهلا وسهلا فيهم بكره الصبح الساعه 7. نهار الجمعه عشاء الرعايه السنوي كمان حدث منتظر. صحيح. نحن هيدا العشاء مهم بالنسبه لنا، بنستبق العيد شوي. اجمالا بيكون العشاء قبل العيد، وبيكون هالعشاء كمان ريعي، يعني من ناحيه بنلتقي
لكل محبين مارلياس اللي هن بيتخطوا أنطلياس، مدينة أنطلياس، لكل زوار مارلياس مارلياس أنطلياس. بنلتقي بمطعم، بنتقاسم أكيد لقمة أخوة بين بعضنا، ورايع هالاحتفال بيكون لنشاطات كنسية. نحن السنة واضح السنة الماضية أطلقنا حملة تجديد بقلب الكنيسة، غيرنا كثير بشكل الكنيسة. بنشكر بالمناسبة ترميم وتجميل الكنيسة، تجديد الكنيسة. رفقتنا كمان محطة الام تي في مشكورة كمان بنقل وقائع كثير لاحتفالات دينية عنا. أتممنا العمل، أكيد بعد عنا شوية كلفة، شوية تعب كمان رح تكملون هالسنة بعد العشاء الرعية بكرم زوارنا وضيوفنا بنشكرهم مباشرة. نعم أبونا، الاحتفالات الدينية والفنية حسب ما عرفت منك كمان هو بالنهاية مهرجان كمان. صحيح. بتبدأ ب 16 الشهر ومستمرة ل 19. أعطينا فكرة عن البرنامج. صحيح. الأحد 16 الشهر إذا الله راد مساء الساعة 5، من الساعة 5 لآخر الليل مثل ما بيقولوا. قبل إذا بتسمحي لي بدي أقول إنه ابتداء من نهار الاثنين نحن بنبلش تسعوية مارلياس. نعم. اللي هو الشيء الأساسي بالنسبة لنا. بنستضيف عدد كبير من الكهنة، بنتأمل بهالشخصية تنغتني من شخصية مارلياس، إخوة لنا من الرهبان الأنطونية. كل ليلة الساعة 6 مساء رح يكون في عنا قداس ومحطة تأمل بحياة مارلياس. إذا هيدي بتضل بالكفاية معنا لليلة العيد. هلا ابتداء من 16 شهر كل ليلة عشية الساعة 5 ببلش الكرمس، يعني نهار الأحد الساعة 5. هون فكرتوا بالصغار في عنا كمان معرض للأمور الحرفية كمان للكبار، لكل الحركات اللي كمان الخيرية أوقات اللي من خلال هالمعرض بيكون رايع المعرض لدعم نشاطاتها. من الساعة 5 في عنا ألعاب كمان للأطفال. نهار الاثنين مثلا كمان شيء ثاني للأطفال في عنا مسرحية. وين رح تكون هالنشاطات أبونا؟ بساحة الكنيسة. نعم. اسم الله ساحة الكنيسة كمان عندنا مواقف واسعة وبتستقبل الكل، واهلا وسهلا بالجميع، وكل هالنشاطات مجانيه. نعم. يعني الابواب مفتوحه وقلوبنا مفتوحه، واهلا وسهلا فيهم جميعا مثل ما عودتونا كل سنه على كل. الله يخليك. نعم. اذا الساعه 5 بنبلش بالكرمس مثل ما قلنا. نهار الاثنين رح يكون في محطه للاطفال، بس كل ليله كمان ابتداء من الساعه 8:30 بنستضيف اهل الرعيه واطفال الرعيه، وخاصه النجوم يعني اللي المواهب اللي موجوده بقلب الرعيه، تيكون وصل الوقت اللي فيه بنستضيف احد الفنانين الكبار. يعني عندنا 4 امسيات مع 4 فنانين اسمائهم بتحكي عنهم بدون ما نحن نعرف عنهم، الأحد الاثنين 3 والأربعة. فينا نقول اسمائهم ببرنامج الاحتفال بس لتنحمسهم اكثر. اكيد. نهار الاثنين اذا الله راد مساء ابتداء من الساعه 10 رح يكون معنا الفنان توني كيوان. نهار الثلاثاء بنفس التوقيت رح يكون معنا الفنان زياد برجي. نهار الثلاثاء هذا كان الاثنين، الثلاثاء الفنان ناجي القسطى. ونهار الاربعاء ختامه مع الفنان ايمن زبيب. حلو كثير. هيدي يعني هودي مثل ما ألمع الفنانين بالساحه اللبنانيه حاليا. صحيح. رح يحيوا هالسهرات ابتداء من الساعه 10 المساء. من الساعه 10 المساء كمان مجانا ابونا. كله مجانا. اهلا وسهلا بالجميع، ويعني بس طمعانين بحضورهم، طمعانين بفرحتهم، وان شاء الله نقدر نقوم بهالخدمه. بالمناسبه اسمحي لي كمان حيي كل اللي اشتغلوا يعني. نعم. وحضروا بهالاحتفالات. يعني في عندنا كمان من السنه الماضيه كان احتفالات كثير مريحه نعم. واسم الله عدد الناس هذه بفضل جهود ابناء الرعيه كلهم. صحيح. الشباب الكبار الصغار. نعم. كلهم بيتجندوا. واكيد بمواكبه ابونا ركز بونكاد والمدام جويس ابو جودي، والاباء كمان اللي حاضرين بنظموا السبق، ابونا ايليا عبد المسيح، ابونا شرب. نعم. الغانم. بحيي كل الاباء وكل الناشطين بقلب الرعيه. بتعرفي. نعم. تتحول الرعيه خليه بهالمناسبه تنقدر نقدم الافضل لزوارنا ان شاء الله. دائما ابونا جوزيف بورعاد عقبال كل سنه. اهلا وسهلا فيك وينعاد عليك. الله يخليكم وينعاد عليكم. وقفه مشاهدينا ومنتابع سوا لايف.